الحادة اللي اتحدفت دي اتحدفت على تريزيجيه. لعيبة الاهلي رجاله، لانه هم عايزين يثبتوا انه هو اتحدف عليهم ازاز مية واتحدف عليهم كذا واتحدف، ومن ضمن الحاجات دي الاله الحادة. فتريزيجيه اخدها وقعدت لعيبة الجيش الملكي كلها تقول يعني تقولش يعني هم لما يعني ما فيش كاميرات مش هتجيب، فانا لما اخبي الاداة خلاص الموضوع اختفى يعني. بس برضه عجبني لعيبة الاهلي ان هم ما سابوش السلاح اللي اتحدف عليهم. دابا المصريين يوليو يديروا علينا افلام وسيناريوهات، غيشدوا فينا دابا بالمزيان وبالبلاطوات بالسوايع. هو ال grattoir، شكون هذا اللي مدخل ال grattoir اصاحبي؟ لا بزاف. الا كنتو غاديين مزيان في التشجيع بحال هكا حتى خسرتوها قراعي الماء مالكم. دابا عاد عرفت بلي انا ما خدامش لينا التيرانات اللي تيكونوا قراب للاعبين، حنا هاد التيرانات اللي تيكونوا بعاد بحال الملعب ديال الاولمبي البعيد، حتى الا شيرتي ما غتوصلهاش للاعبين. ما ربحتو وما قدرتو تحيدوا لهم حتى ال grattoir اصاحبي. تخاطيف ما تعرفوش تخاطفوا، زرب عليكم واحد حيدها لكم ودا لهم وقال لهم ها هي ها هي. اي الجمهور الاهلي حتى هو راه باسل، و déjà دارها مع الوداد ملي كانت الاهلي مستقبله الوداد، حتى هما راه باسلين. ولكن حنا لا، دابا حنا مستقبل، حنا عندنا كاس افريقيا خصنا نعطيو صوره زوينة. راه كنتو غاديين مزيان، تشجيع داكشي واعر. واش هادو اللي داروا هاد المشكل واش كينتميو الجمهور ديال الجيش ولا غير داخلين باش ينوضوا البلباله؟ بصراحة خاص العقلية ديالنا مازال خاصها تبدل. وزعما نتوما يلاه كنتو باغيين مولاي عبد الله تبقاو تلعبوا فيه، لا لا، راكم دخلتوا لمولاي عبد الله مصيبة، كنتو ديروا شي كارثة. ودابا شوف، ودابا هاد الناس هادو دابا اللي داروا هاد الشغب واش غادي تشدوا ولا غتشدهم شي كاميرا؟ حيت ضروري، حيت قال لك داك هاد الملاعب دابا فيهم التجهيزات الكاميرات، بنادم ما غيجبدوه يجبدوه.